أسماء قبة، رئيسة الجمعية المغربية لمناهضة العنف والتشرد. الجمعية المغربية تعيش واحد الحدث ولا عرس تضامني مع الفئة ديال المتشردين في وضعية الشارع. القافلة إن شاء الله نظمناها من أجل باش يستافد منها ما بين 300 و 700 شخص اللي غيستافدوا من اللباس وديال الشتاء، وكذلك غيستافدوا من وجبة عشاء. من هذا المنبر تنشكر المحسنين اللي عاونونا في هذه القافلة، وتنشكر الجمعيات القائمة شباب المستقبل وجمعية منظمة الطلائع اللي عاونتنا في التوزيع ديال القافلة ان شاء الله. وتنشكر الاعلام ديالنا اللي تيجي تيعطينا الحدث هو وصل الصوت ديالنا لهاد الناس، يعني المسؤولين، وتوصل الصوت ديالنا للمحسنين باش يقدروا مرة واحدة اخرى ان شاء الله يا ربي يعاونونا. حنا كيف ما سبقت وذكرت في la page الفيسبوك ديالي ان استفدت السنة الماضية ما بين 400 شخص اللي استفدوا من اللباس في وضعية الشارع، كذلك كانت القافلة الاولى. وهذا العام هذا ان شاء الله تضاعفات بفضل كيف ما ذكرت المحسنين الله يجزيهم بخير، اللي هي ما بين 600 حتى 700 شخص. وشكرا لكم بزاف بزاف والله يخليكم.